السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير والفيديو هذا يلقاكم بخير. اليوم خياتي حنشارك معكم هذه الكيكه، الكيك عفوا، الكيكه المحلات. كيس مساجة شارك عليكم تاع الكيكه المحلات. عندي 3 حبات بيض وكاس سكر وكاس حليب ونص كاس زيت. نبدا دوكا نكسر البيض. نزيد تاني كاس سكر. انا دوكا نخلط حتى يذوب لي هذا السكر. الا خلطت غير يفسي السكر راكي مليح. هنا دوك نزيد بعد ما ذوبت هذاك السكر، دوك نزيد كاس حليب. عندي تاني هنا كاس زيت ناقص اصبع، هذا الكاس من الزيت ينقص كاسين الغذاء. ندخلو غير بالعقل. راني زدت هنا قرصة ملح، نسيت ما درتهاش مع البداية. زدت تاني مغرفه la vanille، لانه كيف la vanille، ونخلط هذيك la vanille. دوكا نبدا ندير الكاس الاول تاع الفرينة، هاوليك الكاس مزور الفرينة. دوكا هنا ندير 16 غرام خميره، ندير paquet ونزيد paquet الاخر ندير فيه مغرفه صغيرة. كما قلت لكم راني ديت مغرفه ال paquet، وزدت تاني هنايا راس مغرفه بيكربونات. راني رشوت من بيكربونات. دوك نزيد كاس الثاني، انا الكاس ويسين عفوا. راني زدت هنا كاس الثالث، بصح دوكا ندير النص ونشوف نديروش كاع يديك. انا الكاس ويس 3 على غزقن انظر دالي 3 كيسان، 3 كيسان. وعندي هنا تاني عطر البندق، نديرو شوية باش يعطينا النوع كما تاع المحلات. القوام تاعها يجي هكذا ثقيل. انا ال moule تاعي هاوليك درتو غير شوية زيت وفرينه هاوليك. دوكا ال four تاعي اللي شعلو يسخن على 200 درجه، دخلوه يطيب على خلوه 5 دقائق ونقصوا حتى 160 150 درجه. والقوام تاعو لازم يجي هكذا ثقيل. عندي هنا شوية الماء والموس هكذا نديرو هاد الحركة. دوكا ندخلو داخل ال four وكي نشوفوه بدا يخمر يطلع يتحمر في الطرف تاعو، بعد نهبطوه لتحت نشعلو له من الفوق. شوفوا خياتي بعد ما طاب، شوفوا كيفاش خرج، الله يبارك. شوفوا كيفاش خرج، كيفاش هو طالع. شوفوا نفدو هكذا نبيكو لداخل، شوفوا لا طاب هاوليك. شوفوا خياتي كيفاش جا، كيفاش جا عالي. خرج خياتي ما شاء الله. دوكا من الفوق خياتي ديروا واش حبيتو، حبيتو ديروا معجون، حبيتو ديروا العسل، ديروا واش حبيتو. انا نديرو هنايا شوية لاجولي كيسمع نعرفكم عندها شو تبغى تسعة. معجون تبغى تستعدم تثمن تاع سعمت. عندي تاني هنا شوية كاوكاو محمص نزيدو من فوق. كتزيين برك هكذا خياتي. الا شفتوا الفيديو حتى لدوكا خياتي تنسونيش خياتي ديروا لي like، اللي مشترك اشترك، تعليق هكذا حلو كيما نتوما. بالمناسبة ثاني نشكر المشتركات تاوعي القدم، ما مش نشكر اليوم يدخلوا جداد، نقول مرحبا بكم دار داركم. هكذا خياتي جربوه لولادكم. وكان نقسم لكم تشوفوا لداخل كيفاش جا. هي مازال يعني مازال سخون، هي normalement نخلوه حتى يبرد باش نقسموه، بصح الا جا التصوير لازم نقسم لكم دوكا تشوفوا. شوفوا خياتي كيفاش جا، خرج خياتي ما شاء الله. هكذا خياتي جربوه، ان شاء الله تعجبكم الوصفة. هكذا خياتي نقول لكم بقى على خير، فيديو القادم ان شاء الله.